عمو حكيم. بله. المتابعين يسالون شنو بس مشاوي عندك انت لو شنو؟ الاكلات عراقية عندي كل شيء يعني. هذا شنو هسه مثلا؟ هذا قوزي عراقي. اويلي يابا. اكلات عراقي كل شيء عندي. هاي تبسي عندك همينه؟ تبسي عندي، كفته عندي، الاوباجينا عندي. حلو. هاي مثل القليه. هذا مثل القليه بس القلب والمعلاق. حلو. شوفنا البرغل والفاصوليا؟ كل شيء عندي هون عندي. فاصوليا يابسة. جنن هذا اويلي كل يوم fresh مع برغل مع. بس شوفوا لي الترتيب، شوفوا لي الترتيب. وين اللي يقول بس عندكم مشاوي؟ زين حبايب العنوان اكتبوا لنا تم. الاكلات العراقي عندي كل شيء عندي. حلو. دولمه حسب الطلب. دولمه من عندك؟ اي بالضبط. بعد شو تريدون يابا؟ اكلات العراقي كل شيء عندنا بس حسب اكو منهم حسب الطلب يعني. حلو عاشت ايدك. يعني حتى دولمه وفرنا لكم، بعد شو تردون؟ موجودة كل شيء موجود. دولمه يعني 5 اشخاص وفوق تطلبون نسوي لكم دولمه يوم السبت يوم الاحد عندكم استراحة. يا يوم مو مشكلة بس يكون يوم حسب الطلب يعني. وسمك؟ سمك عندي طبعا. اويلي اهم شيء السمك. سمك مشوي دورادو عندي. دورادو كلش. حبايب العنوان اضغطوا لنا على ال like وتابعوا الحساب وعلقوا بكلمه تم راح يصلكم على الخاص.